واني نعاون في ماما. انا نطيبو في الشوربة فريك، انا نقلو في اللحم. درت له سمن والزيت، ودوكا راني حنرميلو بصل والثوم والحشيش. ودوكا راني حنرمي لها les épices، الملح وراس الحانوت وفلفل الاحمر، وهادو ما على باليش. اللي كان طيبها اللي بزاف بنينة. ودوكا انا حطيب الحميص الحار، توم، طوماطيش، فلفل حلو، فلفل حار، ومن بعد كنطيبهم نوريهم لكم حار، ومن بعد كنطيبهم نوريهم لكم. اللي تحبوني دوكا حنعلم لكم طيبوا les côtelettes بال champignons. فرشت ال plat كامل بالزبدة واني نحط les côtelettes. ودوكا راني نخلط في ال marinade تاعو باش نديرها له. ودوكا راني حنزيد له من الفوق الشامبينيون. غنزيد فوق شباب. ودوكا كي نطيبو وناكلو يولي بزاف بنين. درت لها هاد ال papier وحنزيد ندير لها الالومنيوم وحنحطها في ال four طيب. على بالكم اليوم واش طيبت لي العجوز؟ طيبت لي البوراك والروز وهدايا. بصح شحال ريحتهم، شحال بنينة، بصح ما نقولكمش. الو. صحفتكم، هيا روحوا او اجل روحوا تاكلوا. انا مع امي وكامل العيلة. شوفوا واش طيبت لنا العجوز. bye bye جوات قلبي. وني ناكل في اللحم الحلو، كملتو كامل. شوفوا زبيب والعينة شحال بنين. معليش تخرجي من حياتي.